برد. ايه شوية برد، اخذت عباية من عندكم وجيت. فاليوم بين عبد الحليم واليسار وايفان اذا بدك صار في جسد، صار في روح، صار في فكر. مرحبا مرحبا. كثير في ابهار وفي حضارة. جوبيتر قد ايه في شغف هون؟ يعني هذا ما بيموت، يعني هو غير نظره المجتمع اللبناني للرقص والعربي. ما في limit للاحلام يعني. أبداً. ان شاء الله من الصين كان dumplings هون جبنا لهم صفيحه. عالبكلي مع نسرين زواهرة، 3 9:30 المساء على الجديد.